لو في مرة يا صديقي جات لك الفرصة اللي انت تعدي ما بين المقابر بعد منتصف الليل، انصحك اللي انت ما تعملش ده. لان قصة النهاردة هتعلمك يا صديقي اللي انت عمرك ما تعدي من وسط المقابر بعد منتصف الليل بالذات. وقبل ما نبدأ سهرتنا يا صديقي، أرجو إن أنت تحضر مشروبك المفضل وتلبس سماعتك وتطفي النور عشان تستمتع بالسهرة، ونقول كلنا في نفس واحد: بسم الله. فلنبدأ. قصتنا بتبتدي يا صديقي لما كنت أنا وأحمد صاحبي قاعدين في البيت سهرانين مع بعض شوية. فمن كتر القعدة زهقنا وقلنا نخرج نتمشى برا شوية. فقضينا سهرة برا حلوة وقلنا نروح عشان ما نتأخرش أكتر من كده. كانت الساعة على ما أفتكر ساعتها كانت واحدة بعد منتصف الليل. وفي طريقنا عدينا على المقابر بالليل اللي كان منظرها مرعب تمام في الليلة دي. وأول ما دخلنا طريق المقابر يا صديقي حسينا ببرودة جامدة ورعشة في جسمنا. فاحنا ما اهتمناش بالموضوع وكملنا طريقنا عادي لحد ما وصلنا لنصف شارع المقابر. فاحنا ماشيين قابلنا راجل عجوز في السن واقف قصادنا مباشرة وسكت. أحمد صاحبي كسر الصمت ده وسأل: محتاج مساعدة يا حاج؟ فالراجل بصله كده وقال له: أنا كنت بس عاوز أحذركم من حاجة يا ابني. أي حاجة تحصل هنا يا ابني اوعى تنتبه لها واوعى تروح وراها. فأنا يا صديقي لاحظت حاجة مريبة في الموضوع. الراجل الكبير اللي كان واقف قصادنا يا صديقي ما كانش ليه ظل، وعينه كانت سودة تماما. فأنا سمعت حكايات كده إن الإنسان اللي مبيبقاش له ظل بيبقى منهم، وإنت أكيد عارف قصدي كويس. فأنا تنتني بفكر شوية واتغمست أوي في التفكير. ولما انتبهت للموقف اللي أنا كنت فيه ما لقيتش الراجل الكبير ولا أحمد صاحبي. فأنا تلاتني اتلفت حواليا يا صديقي لحد ما لقيت أحمد صاحبي واقف وسط شوارع المقابر وبيشاور لي يقول لي: تعالى، بس من غير صوت. فأنا رحت له قلت له: في إيه يا ابني؟ قال لي: اسمع كده الصوت ده. ولما سمعت كده يا صديقي سمعت صوت كلب عمال ينبح ويصرخ بصوت عالي. فانا كده برقت لصاحبي احمد قلت له: هو ايه ده؟ احمد قال لي: انت عبيط يا ابني، انت مش سامع صوت الكلب اللي عمال ينبح بصوت عالي ده؟ قلت له: ما انا سامعه بس مش عارف دي من ايه. قال لي: تعالى بس تعالى احنا نعرف الصوت دي جاي من ايه. ودخلنا الشارع يا صديقي اللي كانت المقابر بتاعته قديمة عن باقي المقابر. فأول ما كملنا طريقنا ووصلنا لمصدر الصوت كانت الرعب الحقيقي في المنظر اللي احنا شفناه. شفنا يا صديقي منظر يخلي الدم يتجمد في عروقنا حرفيا. المنظر اللي احنا شفناه يا صديقي كان كلب متعلق في الهوا وايد بشرية ماسكاه، بس الايد ديت ما كانش لها جسم تماما وكانت خارجة من مقبرة قديمة. فانا واحمد صاحبي يا صديقي اتمسمرنا مكاننا من كتر الرعب اللي احنا كنا فيه. فانا بصيت لاحمد صاحبي كده يا صديقي وزعقت له قلت له: تعالى يلا عشان ننقذ الكلب ده ونخلصه من اللي هو فيه. فاحمد بص له كده بتبريئه وقال لي: ما انصحكش. فانا ما اهتمتلوش وجريت على الكلب مباشره وعمال اشد فيه عشان اخلصه من الايد اللي كانت ماسكاه، لكن مش قادر كمان كنت انا لوحدي والايد دي ماسكاه باحكام. لحد ما قدرت وانا بشده اللي انا قفلته من الايد اللي كانت ماسكاه. فالكلب اترزع في الارض وطب ساكت، والايد البشريه اللي كانت ماسكاه ده يا صديقي اختفت تماما. فانا جريت على الكلب عشان اشوفه فيه ايه، لقيته مات. وفي لحظتها يا صديقي سمعت صوت جاي من مقبره جنبي بيقول: جه دور. فانا يا صديقي جريت اول ما سمعت الصوت ده وسحبت احمد صاحبي اللي كان لسه متمسمر مكانه يا صديقي ومبرق على حاجه بعيده. فسحبته يا صديقي وطلعت جريت وسمعت انا وهو يا صديقي صوت خطوات بتجري ورانا. فقدرت انا وهو يا صديقي اللي احنا نهرب بره المقابر. فوقفنا خدنا نفسنا لحد ما هدينا كده شويه وبدات ابص لاحمد صاحبي وبساله: قلت له: امال يا ابني انت كنت متمسمر مكانك كده ليه وما جيتش ساعدتني اللي احنا ننقذ الكلب ده؟ بدا احمد صاحبي اللي هو بيبص لي كده بتبريئه وسكت شويه حلوين كده يا صديقي. وبدأ يتكلم ويقول لي: في ساعتها ما انا قلت لك ما انصحكش، كان الراجل العجوز اللي كان واقف معانا بره المقابر واقف بعيد في الضلمه ومبرق وبيقول لي: لا،